السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا ملاح. في هذا المحرك كليو 3 انساك دي سي. راك تشوفوا بين لكم عيش اش راه فيه مسكين. شوفوا هذا البيستون راه نورمال عندكم هذاك راه صاري له. هذه مين جات داك نقول لكم مين جات. نعم ها كيلاس كما كتشوفوا عندكم خوتي مين جات. نطلعوا السوباب ما نتلاقوا السياج. عندك السياج راه طاير، ايما لا هذا السياج طار تفتت هنايا عند البيستون قاعد يضرب فيه صرا له كيما هكا ولا فيه القربيع. اي الله يخلف على مولاها وان شاء الله نسلكوها له. ايا ودعوا لنا خوتنا شويه بالخير، ربي يحفظكم.